واحد صاحبنا شاد بنته صغيرة وجالس يلعب معاها ومرته حداه، ويقول لها شكون الحبيبة ديال بابا؟ قالت له لطيفة الكوافوره. في واحد البنت دخلت من الزنقة وعنقها كله حمر، وهي تقول لها امها ياك لاباس بنيتي؟ قالت لها ولا ماما، يقرصني الناموس. وهي تقول لها وبنيتي، واش هاد الناموس غيجي يخطبك ولا غيبقى غيقرص فيك؟ واحد العروسة جديدة ما فاقت حتى ل 12، وهي تقول لها عجوزتها ناس بكري كانوا تينوضوا بكري، وهي تقول لها العروسة حنا ناس ديال دابا ما كنفيقوا حتى لدابا. دراري، علاش في البحر كل شيء عريان؟ بنات، دراري، رجال، عيالات، كل شيء عريان، وفي الحمام كيفرقونا. يا فرقونا في البحر يا جمعونا في الحمام. هادو واحد ثلاثة مبوقين، يا بغاو يكميو وما عندهمش بريكة، صيفطو صاحبهم يجي يقلب على شي بريكة. مشى تيقلب، دار الدورة وكيرجع وكيجي حتى لعندهم وجلس حداهم، قال لهم خوتي شي بريكة؟ قالوا له جلس، الا عندك شي زهر واحد صاحبنا عاد باش يجيبها. كنت غادي من كازا لمراكش، منين طلعت للكار قطعت ورقة ب70 درهم، ومنين جيت نرجع من مراكش لكازا قطعت ورقة غير ب50 درهم. وانا نقولها للكريسي، قلت له كيفاش البلان؟ من كازا لمراكش ورقة ب70 درهم، ومن مراكش لكازا غير ب50 درهم، وهي نفس الطريق. قال لي وراه نفس الديكور. قال لي من الاثنين للسبت راه كاين 6 ايام، ومن السبت الاثنين كاينه غير 3 ايام. خلصت وسكت. هذا واحد الدكتور محشاش اجا عند المريض، قال له شوف افرح، راك قريب ان شاء الله غتخرج من المستشفى وغتمشي عند الاهل ديالك. ويقول له المريض دكتور، انا الاهل ديالي راه ميتين. قال له راني عارف. واحد الراجل رجع للدار وزعفان وطالع له الدم. قالت له مراته مالك؟ قال يا ودي ضاع ليا الحمار. قالت له ما يهمكش وما يطلعلكش الدم. قالت له غير الدخلة ديالك علينا كتساوي 100 حمار. واحد الدكتور في المستشفى المجانين ناضو تيطلق واحد ال disque للحماق كاملين، كلشي ناضو تيشطحو، ما كاين غير الشطيح زاهيه، وواحد غير واقف وديراه وسامر. ويمشي عنده، قال هذا واقيلا دار عقلو. قال له انت علاش ما كتشطحش؟ قال له انا راه هو العروسه. هذا واحد الولد قال لباه شفت واحد الساحر كيحول 200 درهم لحمامه. هو يقول ليه باه هذاك راه غير ساحر مبتدئ. قال له ما شفتيش امك، الشهرية ديالي كاملة كتحولها لكسوه. هذا واحد صاحبنا مشى سول الفقيه، قال له السي الفقيه، حلمت راسي بالليل انا غادي وفين ما مشيت تابعني واحد الحمار. قال له الفقيه باش تعشيتي؟ قال له بتشيشه شعير. قال له انت ود لك كليتي له عشاء وجاي تحمقني انا في راسي. هذا واحد الاستاذ رسم للتلاميذ ضفدعه في السبوره وحداها واحد، قال لهم ما هذا؟ حتى واحد ما عرف. وينطق واحد الكسل من اللور، قال له استاذ ضفدعة 10. لغز للاذكياء. ياسين خرج ومعاه 200 درهم، شوية غادي في الطريق وابتسمت له سلمى، شحال بقات عند ياسين؟ واحد سمع خوه تيقول لصاحبته في التليفون على قبلك نمشي فوق الجمر وما نحسش به. ايوا الصباح فاق هو خوه ويلقى خوه هذاك اللي كان تيهضر مع صاحبته بس يبرد الاتاي في ثلاثة الكيسان. قال له يا ودي اللي غيمشي فوق الجمر يا ولد. واحد الاستاذ سول واحد التلميذ، قال له شنو هو الحلم ديالك؟ قال له داك التلميذ كنحلم نولي نشد 10,000 درهم في الشهر بحال الوالد. ويقول له الاستاذ اذا الوالد ديالك تيشد 10,000 درهم في الشهر؟ قال له لا، حتى هو غير تيحلم. واحد الاستاذ عيط لبات واحد التلميذ، قال له استدعيتك حيت ولدك كيدير الصداع بزاف في القسم. هو يقول له با التلميذ، قال له لا، ولدي دايما تيدير الصداع في الدار، عمرني عيطت لك. فوقاش كيكون عندك التركيز عالي؟ ملي كتدخل الطواليط وما كيكونش عنده القفل، كتكون في اتم الاستعداد للتصدي لاي هجمة مرتده. كتاخذ وضعية الكنغر. قال لك هادي واحد الحاجة مشات عند واحد ال dentiste، وصلت عند ال dentiste، حيدت سروالها وقلبتها له. قالها: شريفه، انا راه الطبيب ديال الاسنان ماشي الطبيب ديال البواسر. قالت له: قلب، راه فم الحاج واحد ليا تما. اخر ما كاين في التنمر، واحد خيتي خارجه لابسه كلها غير خضر، ويتلاقاها واحد صاحبنا ويقول لها: تبارك الله عليك، راكي اونلاين. ما جاوباتوش، ويقول لي صاحبو: راه خدامه غير بال zéro، ما كتسمعش audio. هادو واحد الجوج يلاه تزوجوا، شراو واحد الدار. ملي مشاو لديك الدار ما لقاوش فيها الروبينيات. الراجل مشى جاب ال plombier. جا ال plombier، هو يقول لمرت صاحبنا، قال لها: شوفي لالا، غندير لك واحد في الحمام وغندير لك واحد في الكوزينة وحتى في السطح غندير لك شي واحد. هو ينقز راجلها، قال له: وا ولد الكلبه، دخل الروبينيات في الهضره.